بويا احنا راح نطب للفاتحه. اي بويا. شو اسوي انا؟ سوون مثلي. صار. اتعلموا بويا، من اخذكم وياي اتعلموا. صحيح. للفواتح شلون صحيح. يطبون، شلون يطلعون. ان شاء الله بويا. يلا بويا. يلا بويا، تفضل قدام. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. بقي بحياتك عمي. حياتك الباقي. ما هو والله فشلونا ذولا. لو مضروب بالنعال ولا مسوين وياها السالفة. اقول لك عمي، شلون مات المرحوم؟ اي والله يا عمي، المرحوم شلون مات؟ يا عم طاح من فوق من الطابق الثاني، هيك شكخ على راسي. شنو من موته قشرة هاي؟ بويا غير موته ما بيها خير هاي. لا بس ما مات بهاي. جا شلون مات هذا؟ كان يطلع من البيت وتجي سيارة. جا هو ما مات بذيك يموت بهاي؟ الله اكبر. لا بس هم ما مات بهاي. او كشو برا، جا شلون مات هذا؟ تخيل يطب للبيت او داس دقمه الكهرباء. ايه اكيد هنا انا مات. هسه هنا مات بالنقطة مال الكهرباء. لا، من داس الدقمه اشتغل قلوب مال الكهرباء. لا لا لا، روحه ما يرضى يموت هذا. اقول لك شوف، فحطنا هذا، اذا بعد ما ميت راح اكتله. اقول لك ضاوي، حتى احنا احتارين هذا شلون مات ما ادري. اي والله فحطنا هذا، شو كنت نعرف هذا شلون مات ما اعرف. والله كارثة. اقول لك ذول مسوين عشل ولا؟ ليه مسوين عشاء شلون؟ واذا ظلنا بطرق الشاي وكتلنا الجوع. نروح لهنا نتعشى. خالي، جا اذا المرحوم ما ميت المن قاعدين فاتحتهم؟ ادري هسه احنا وقفتنا شنو مثلا؟ جاي المرحوم مات لو ما مات، سولف هسه قتلتني. لا يا عمي، مات المرحوم مات. نعلع. لا لا. ابوي، عيب عيب. هسه غير يقول لي شلون مات، مو فحطني يروح بزون هذا. شلون مات عمي؟ نام بالليل وقعدنا الصبح وشفناه. اكيد شفتوه يتريق. اي لان ما يموت هذا، حاط جهاز حماية. لا مات. إيه يعني هسه مات. نعل على روحه. شنو له؟ قصدي رحمه على روحه. اقول لك ضاوي، انت متى تتزوج؟ اي. شايف ذاك بالاخير؟ اي. والله عدبني تموت. شايف انت؟ اقول له تخبل. شنو عيونه خضور، شنو مواصفات؟ اقول له تخبل، يعني انا انصدمت بها. اقول لكم عمي، انتم شنو جايين للفاتحه تدورون نسوان؟ احترموا نفسكم، عندنا مصاب احنا. شوف ذاك بالاخير. اي شفته. ذاك كلب ابن كلب، عينه بالمكان يحسد. يا ولد، ليش تحكي على العالم؟ خي ولا هذا يحسد عينه بالمكان. اذا انت زلمة روح احكي عليه قدام. ما خايف منه اني. ما خايف منه؟ يا ولد، هذا يحكي عليك، يقول عليك مطي. ولك انت ليش تخلق مشاكل؟ هو يمتى قال مطي؟ قال كلب ابن كلب. يلا امشي بعد، لا سوي ولا تكذب، الكذب حرام. والله مو صوتك، صوتك انا كلب ابن الكلب. لك منو كلب من كلب؟ مش انا ابوك؟ أبويا مو عليك، على ذاك. كان كلب جاب وجهي. يلا اخوان، كملت الفاتحة، يلا تعشوا وارتاحوا وروحوا لاهلكم. يعني اكو عشاء، يلا تفضل. يلا يلا، تفضل تفضل. اوقف، انا ابوك. إيه، تفضل، عفو ابوي. اوقف انت، تعلموا الادب. اقول لك بويه. ها ابويا. انا سمنت بويه. إيه طبعا ابويا سمنت، اذا انت تتعشى لحم وتتغدى لحم وتتريق لحم، اكو واحد يقعد الصبح يفك ريقه بلحم؟ ولك نمر انت واوي. بويه، هاي فرصة، كان بالبيت هناك بس بتيته وطماطه. اي ابويا، احسن لك بتيته طماطم ولا يصير عندك كلش من هذا اللحم. يا عم الفاتحة وخلصت، واحنا سوينا زحمة عليكم، وان شاء الله قمنا بالواجب. انتم كم يوم صايركم هنا؟ والله يا عم ما صار لنا هواي، صار لنا 3 ايام، ما ثقلنا عليك ان شاء الله. يا عم العدة فاتحة، ام تدرون عده حزين، واللي يجي يعزي بيوم واحد ويروح، وتدرون ابو الميت يعني لازم يرتاح، وناس تروح وتجي، وخسران فلوس وتعبان، كاش وقت يرتاح؟ والله عم تقول إيه صدق، وش تسوي؟ انت حقك تتعب وتخسر ولازم ترتاح. اقول لك بويه. ابوي. ما دام دياي ولحم موجود، انا ما اروح اظل الا 4. اي بالله صدق، انا انت عشت من هالسالفه. سمنت اني. انا حتى انا ابوي. والله عمي، احنا ان شاء الله ما مطولين يمك، لل40 ورايحين. عمي شو قضية لل40؟ انا باكر بدي اخذ النسوان نروح القبر المرحوم نزوره. رايحين للمرحوم؟ لا بالله، احنا وياك، انا احب المرحوم. الله يرحمه. تقول للنسوان خيطهم خلنا غدا واجر لك سيارة كبيرة، واحنا كل احنا نروح نزور المرحوم ونرجع لهنا لل40 نروح. اما تروحون ويا للقبور، واما ترجعون للبيت، واما تظلون لل40. عمي يا عنده احساس يشتغل بيكم. اقول لك بويه. أبوي. انت اكبر مني وافهم مني، شنو هذا الاحساس ينوشيل؟ ولك ابويا شو افهم منك؟ انا هاي شبيكم ما اعرف هسه هذا الاحساس جاي وياك احساس انت؟ لا بويه، ما اعرف. شنو هسه؟ اقول لك شنو هذا الإحساس؟ جنطه جنطه. جنطة؟ اكيد شنو؟ ما ادري ابوي، خاف صرة. عمي، شنو الاحساس هذا ابو ابوك؟ الاحساس ما تعرفونه، ولكم انتم صدق ما تستحون. قوموا طلعوا برا، قوموا يلا. اقول لك شو هذا طردنا. قوم بويه. ها قوم يا ربي، امشي امشي، نعل على روح المرحوم. مشكوله ذمه روح المرحوم، حرمتونا من الاكل الزين واللحم. ترجع بطنك متروسك شعور، روح. شوف انه ميت ثاني ابويا فاتحة، خل نروح نشوتر عندهم. نظل عنده 4 ايام. يلا.